واليوم جيت نوجد معكم بريوات بعقده ديال اللوز اللي كنحتاج في المقادير ديالهم 1.5 كيلو ديال اللوز، نص قليتو والنص غادي نطحنو مع السكر سنيده حتى يتنيل. عندي هنايا ماء الزهر، قرفه، سكر سنيده تقريبا 100 غرام، وعندي زبدة حيوانية مسكه حره مدقوقه مع شوية سكر ومليحه لتعديل الذوق. كنطحن اللوز ديالي حتى كيخرج الزيت وكنجمعهم في واحد ال bol. كنزيد عليهم هنايا مسكه حره، كنزيد مليحة، وهنايا غادي نضيف 2 معالق كبار يكونوا عامرين مزيان ديال القرفه. صافي كنخلط المكونات ديالي مزيان وكنبدا كنضيف عليهم الزبدة حسب الذوق وعلى حسب التعليكه اللي بغيت. صافي كنخلط مزيان وكنبدا كنرش بالماء الزهر بهاد الطريقة هذه حتى كنحصل على عقده بهذا الشكل هذا. كنعبرها على حساب 11 غرام وكنبدا كنكور كويرات بهاد الطريقة هذه. كنبدا كنجمع البريوات ديالي.